دلوقتي هنتكلم عن الالجوريزمز عموما والبايسكشن سيرش خصوصا. الجوريزمز هي كلمه انت هتسمعها كتير جدا في المجال. الجوريزم باختصار هي طريقه حل المشكله او الابروتش اللي انت هتمشي عليه علشان تحل اي بروبلم هتقابلك. اول وابسط واسهل الجوريزم ممكن تقابله هو الجوريزم البايسكشن سيرش. تعالى نشرح الاول المشكله ونشوف ازاي هنقدر نحلها بالبايسكشن سيرش. تخيل كده ان انا عندي رينج من الارقام، الرينج ده بيتراوح من 0 لحد 100. انا عايز اجس نمبر في خيالي وانت تعرف ايه هو الرقم ده. الاسهل ان انت هتيجي من اول الصفر لحد ال100 وتقعد كل شويه تقول لي 0 اقول لك او لا، 1 او لا، 2 او لا. فبالتالي انت هتقعد تحاول تقريبا 100 او 101 محاوله علشان تعرف انت عايز ايه. ده في الورست كيس سيناريو. بيست كيس سيناريو ان انت هتجيب الرقم من اول مره صح. فبالتالي احنا عندنا رينج محاولات كام؟ من 0 ل 100، وده رقم كبير جدا. طيب لو احنا عندنا الجوريزم يقدر يخليني اقدر اجيب الرقم اللي في خيالي او في دماغي في تفكيري في اقل من 11 محاوله. البايسكشن سيرش الجوريزم بكل بساطه هو بيضيف لك 3 فاريبلز بيخلوا الالجوريزم مور افيشنت عن انك تيتريت على ال100 رقم ما بين الزيرو وما بين ال100. 3 فاريبلز بكل بساطه هم اللو والهاي والميديوم. اللو الزيرو، الهاي ال100، والميديوم هو افريج اللو والهاي اللي بيتغير طول فتره راننج الالجوريزم. ازاي؟ بكل بساطه انت في الاول بتعمل الميديوم جيس بتاعتك اللي هي 0 زائد 100 على 2 50، وبتسال الشخص اللي في دماغه الرقم هل الجس بتاعتي دي بتمثل لك ايه؟ لو الميديوم اكبر من الجس يعني الجس بتاعتي lower than the medium، فبالتالي الميديوم اللي كان هنا هيبقى هو النيو هاي، والميديوم الجديد هيتحسب من اللو اللي ثابته زائد النيو هاي على 2. هنكمل. لو احنا بقى قلنا ان الجس is too small، فمين بقى اللي هيتحرك دلوقتي؟ اللي هيتحرك هو اللو. فهيبقى عندي النيو لو اللي هو الميديوم اللي فات، وبالتالي الميديوم الجديد هيساوي النيو لو زائد الهاي على 2، وهنفضل شغالين بالطريقه دي. احنا عايزين دلوقتي نimplement البرنامج ده، عايزين نكتب اول الجوريزم باستخدام البايثون ونحل اول practical problem. تعالى كده نشوف شكل البرنامج هيبقى عامل ازاي. المفروض هيبرنت لليوزر please think of a number between 0 and 100 is your secret number 50. الكمبيوتر هو اللي هيديك الانتجر جس، وانت كل اللي عليك ان انت هتبروفايد الكمبيوتر ب 3 cases، يا تقول له ال، يا تقول له اتش، يا تقول له سي، وهيكمل السيكونس معاك لحد ما يقدر يوصل للرقم اللي انت عايزه. طيب لو انت خدت بالك please think of number between 0 and 100 دي بتطبع مره واحده بس، فبالتالي انا هطبع دي اول مره بس. is your secret number وانتر اتش الى حد الاخر البرنت ستيتمنت، دول على طول بيتكرروا معانا، فبالتالي انا هحط دول جوه اللوب بتاعتي. تعالى بقى ايه نكتب البرنامج بتاعنا ونشوف هنقدر نعمله ازاي. طيب زي ما احنا متعودين من المره اللي فاتت احنا هنكريت نيو فايل نكتب فيه الكود بتاعنا وبعد كده هنعمل له رن. ماشي، هو ده شكل الكود اللي احنا محتاجين ان يبقى الاوتبوت بتاعنا. تعالوا الاول نفكر في الموضوع هنعمله ازاي. اول حاجه لازم يلاقي عندك في الكود بتاعك برنت ستيتمنت بتقول لليوزر فكر في رقم ما بين 0 و 100. بعد كده هنكريت 3 فاريبلز لو هاي وميديوم. بعد كده هتكريت ستيت فاريبل اند ميك ات ترو. ليه ترو؟ هقول لك ليه ترو. احنا هنعمل اللوب بتاعتنا وايل، والوايل طبعا بتشيك على كونديشن. الكونديشن بتاعنا هو هيكون الفاريبل اللي اسمه ستيت، فستيت هياخد حاجه من الاثنين يا ترو يا فولس. ليه ابدا بترو ما ابداش بفولس؟ لان انت ممكن في بدايه الجيسنج بتاعك يبقى الرقم اللي في خيالك 50، فهو هيبقى في الاول ترو، فبالتالي مش هيضطر ان هو يلف اللوب بتاعته مره ثانيه. طب لو كان مش 50 فاحنا جوه هنغيره لفولس. ندخل على الوايل اللوب، وايل ستيت بترو، فبالتالي هيدخل جوه الوايل. بعله is your secret number plus string of medium. الميديوم عندي هو الرقم اللي ما بين الزيرو وال100 على 2 50. في الحاله حاليا هو 50. هعمل له تايب كونفرجن ما بين السترنج ما بين الانتجر تو سترنج علشان يحصل له string concatenation. هنعمل دلوقتي ان الجيس بتساوي الانبوت انتر اتش تو انديكيت ذا جيس از تو هاي، انتر ال تو انديكيت، وهكذا، وهياخد الانبوت من اليوزر. فالانبوت عندي حاجه من الاربعه، هو طبعا 3 بس احنا هنهندل الكيس الرابعه اللي هو ان اليوزر يدخلك حاجه غير الثلاثه دول اساسا. فاول كيس عندي ان الجيس بسي، فبالتالي هطبع له جيم اوفر يور سيكريت نمبر ووز، واكتب الميديم بتاعي واخلي الستيت بفولس. طالما الستيت دلوقتي فولس وانا دخلت جوه الاف، فبالتالي مش هيدخل جوه اي else اف من دول، ولما يرجع يلف تاني هيلاقي ان الوايل الستيت بفولس، فمش هيتريت تاني، وبالتالي البروجرام هيقفل هنا. else if الجيس ايكوال اتش، يعني هنا بقول له ان هي اتس تو
هاي، فبالتالي انا محتاج اخلي الهاي فاريبل بتاعي ايكوال للميديوم وكاريت نيو ميديوم عباره عن الهاي الجديد زائد اللو الثابت على 2. طب لو قلت له ال يعني انا بقول له اتس تو لو، يبقى انت محتاج تخلي ان اللو بتاعك يكون هو الميديوم اللي موجود، وبالتالي ان الميديوم الجديد بيكون الهاي زائد اللو الجديد على الاثنين، وهنفضل نيتريت. طيب تعالى كده نرن ونشوف البرنامج فعلا هيجيب الجس بتاعتي صح ولا غلط. طيب الكمبيوتر بيقول لي سينك من رقم من 0 ل 100. انا الرقم اللي في دماغي دلوقتي 89، وبيسالني هل هو 50؟ فلا هو مش 50. طب جس 50 دي تو لو ولا تو هاي؟ فانا هقول له لا اتس تو لو، انا اللي في دماغي 89. هو مش عارف ايه 89، هو مش عارف اللي في دماغي، بس انا عارف ان ال 50 دي اقل من ال 89، فانا هقول له ال. فدلوقتي قال لي is your secret number 75؟ مازال لو. is your secret number 87؟ لا انا الرقم اللي في دماغي كام؟ 89. هو بيقول لي كام؟ 87، فبرضه لو. 93 لا 93 كده اتس تو هاي، فهقول له نو اتس هاي. 90 لا برضه هاي. 88 لو. 89 يس ات از كوريكت. جيم اوفر، يور سيكنت نمبر ووز 89. تعالى كده نشوف قدر يجيب الرقم بتاعي في كام جس. 1 2 3 4 5 6 7 بس وسط 100 رقم قدر ان هو يجيب الجس بتاعتي في 7 مرات بس، بيزد على انه زود مع الجس سؤال بيعرف اجابته is it too high or too low or it's a correct guess.